أغرب الحدود في العالم بين دولتين بلجيكا وهولندا، والحدود دي عبارة عن خط صغير بيفصل الدولتين عن بعض من غير سور بقى ولا أسلاك ولا حتى جنود بين الدولتين. يعني تكون بتفطر في بلجيكا وتشرب قهوتك في هولندا بمجرد إنك تعدي الشريط الحدودي ما بينهم. تخيل كده لو كان وطننا العربي حدوده نفس الحدود دي، كنا زماننا كده ايد واحده، كنا زماننا بنحج من غير ما نسمع الارقام الفلكيه في موسم الحج اللي هي 130 و150. كان الحج هيبقى اسهل من كده. ومن الحاجات الغريبه بين الدولتين انك ممكن تلاقي الخط الفاصل بين الدولتين معدي من جوه البيت عادي، زي البيت ده مثلا الخط الفاصل بين الدولتين معدي منه. والغريب هنا ان الخط الفاصل بين الدولتين معدي في نص الباب، وعشان هو معدي في نص الباب هتلاقي نص البيت تبع هولندا وليه عداد خاص بيه وتبع القوانين الهولنديه، والنص الثاني تبع بلجيكا وليه عداد خاص بيه وتبع القوانين البلجيكيه. هو نفس البيت بس نصه تبع دوله والنص الثاني تبع دوله ثانيه. عندنا هنا بيت وقاطع في النص كده، هذه الحدود بين البلدين، علامة الإكس هذا، وجاي في نص الباب كده بلجيكا هولندا. وحتى رقم البيت هذا رقم البيت في بلجيكا رقم 2 وعليه علم بلجيكا هنا، وهنا رقم البيت في ايش؟ في العنوان الهولندي رقم 19 وعليه علم هولندا. صاحب البيت حاطط علم بلجيكا على النص التابع ليها وحاطط علم هولندا على النص التابع ليه، وعامل جرسين على الباب وكل واحد ليه نغمه خاصه بيه عشان يعرف الزائر جاي من انهي دوله، من بلجيكا ولا هولندا. والزائر وهو جوه البيت بيختار ينام في انهي دوله، في بلجيكا ولا هولندا. لو الخط الفاصل بين الدولتين ما جاش في نص الباب، جه في نص البيت عادي، هنشوف الباب تبع الجانب البلجيكي ولا الجانب الهولندي، ومن خلال الباب هنحدد البيت كله هيبقى تبع انهي دوله، بلجيكا ولا هولندا. يعني لو الضرايب عاليه في هولندا وباب البيت في الحدود الخاصه بهولندا، ممكن انك تنقل باب البيت في الحدود الخاصه ببلجيكا وتدفع ضرايب اقل. نص بلجيكي ونص هولندي. فقعدنا نفكر مع فريق العمل، طب وبعدين احد سأل طب هم بيدفعوا كهرباء لمين؟ بيدفعوا التليفون لمين؟ فروحنا دقينا على صاحبة البيت. في جرسين، في جرس في الجانب البلجيكي وجرس في الجانب نضرب الايش بلجيكي، ففتحت. فسألتها بتدفعوا كهرباء لمين انتم؟ فقالت لي this side of the house بندفع للحكومة البلجيكية، والجزء ده من البيت بندفع للحكومة ليش؟ الهولندية. وبيحسبوا في عدادين. في بقى سوبر ماركت على حدود بلجيكا وهولندا، والشريط الحدودي معدي من نص الباب، فبالتالي نص السوبر ماركت تبع بلجيكا والنص الثاني تبع هولندا. في ايام كورونا كانت قوانين هولندا مختلفه عن قوانين بلجيكا، فكنت تدخل السوبر ماركت تلاقي البضاعه اللي في الجانب البلجيكي متاحه وتقدر انك تشتري منها، عكس الجانب الهولندي اللي قوانين البلد ايامها كان فيها حظر، فتلاقي البضاعه اللي في الجانب الهولندي غير متاحه انك تشتري منها. في ليه قصه مشهوره جدا، الماركت ده وقت الكورونا كانت القوانين في هولندا ان كل حاجه مفتوحه عادي، انما في بلجيكا العكس، كان كله مقفول. فهو السوبر ماركت اتقسم نصين، اي حاجه موجوده في بلجيكا ما تعرفش تشتريها، اي حاجه موجوده في هولندا تعرف تشتريها. غريب صراحه. أنا الآن مثلا في بلجيكا والمتجر في هذا الجزء لا يعمل، لكن إذا عبرت هذا الخط إلى هولندا تجد أنه يعمل، بالنظر إلى أن قوانين الإغلاق في هولندا تختلف عن قوانين الإغلاق في بلجيكا في زمن الكورونا. هو نفس السوبر ماركت، بس في حاجه اسمها احترام القوانين واحترام الحريات واحترام الديمقراطيه. بس يا رب نفهم، ما تنساش تصلي على النبي.